عندك un budget ديال 20000 وبغيتي تشري un solitaire ديال diamant. في هاد la vidéo غادي نوريك 3 des meilleurs modèles اللي ممكن تاخديهم في هاد le budget هذا. الموديل الاول هو le modèle papillon اللي كيكون فيه l'anneau غليظ et les griffes ديالو كيكونوا صحاح وشادين الحجرة مزيان، كيكونوا فيه 4 griffes وكيكون en or massif اللي كيخليه صحيح. En plus كيكون le diamant طالع اللي كيخلي لينا l'opportunité اننا نزيدو معاه une demi-alliance. Ensuite كاين le modèle classique 4 griffes واللي كيكون الثمن ديالو 21000 درهم. هاد le solitaire كيكون massif وكتكون الحجرة ديالو طالعه واللي كتخلي لنا حتى هي l'opportunité اننا نزيدو معاها une demi-alliance. Finalement كاين le modèle ديال le nid اي العش، كتكون الحجرة ديالو طالعه ومشدوده بشكل ديال العش، وهذا un modèle اللي غادي تجي معاه la demi-alliance parfaite حيت غادي تبين الحجرة اللي في le centre ديالو. هاد les modèles.